السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال لا كونتابيليتي دي سوسيتي دو سيمستر 4 اللي غنبريزونتي فيه إن شاء الله كوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون نورمال 2019 الخاص بكلية الاقتصاد أكدال جامعة محمد الخامس الرباط. دونك هاد ليكزامان اللي فيه جوج ديال لي زيكزارسيس، يعني راه طويل شوية. كاين بارتي ديال ليفالياسيون دي تيتر، بارتي ديال الريبارتيسيون دو بينيفيس، بارتي ديال لا كونستيتيسيون وعندنا البارتي ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. يعني 3 ديال لي بارتي، يعني اكزامان فيه جميع تقريبا 4 شابيتر. يعني مزيان الناس اللي باغي بريباريو، ماشي بالضبط الناس اللي كيقراو في لافاك ديال اكدال، ماشي مي جميع لي ستوديون اللي كيقراو لا كونطابيليتي دي سوسيتي. هذا اكزامان اللي هو مزيان باش تخدمو. دونك نبداو بالاكزرسيس رقم 1. دونك اكزرسيس رقم 1 ا لا بارتي ا ديالو. دونك لو bilan simplifié de la société anonyme TGR se présente comme suit au 31/12 avant affectation de résultats، يعني قبل affectation de résultats. دونك عندنا الفري بريليمينير 35000، لي موبيليزاسيون 8,350,000، لي ستوك 620,500، كريونس كليون 569,500، trésor actif 424,500, capital social composé de 2500 actions وكيساوي 2500 درهم. يعني نقدر نحسب لا فالور نومينال، لا فالور نومينال دو لاكسيون نومينال هي لو كابيتال سوسيال 2,500,000 درهم، نقسمها على النومبر داكسيون 12,500، تخرج هي 200 درهم باغ اكسيون. نحتاجها باقي هنا موا اكسيون كابيتال سوسكري ابلي، هذا لا باغ نون ليبيري، يعني ان الكابيتال ليبيري، يعني الى جينا نحسبو كابيتال ليبيري حيت غنحتاجوه مازال فواحد الكالكيل. الكابيتال ليبيري شنو هو هذا ناقص هذا، كابيتال سوسيال ناقص لا باغ نون ليبيري، يعني غيخرج تقريبا 1,875,000 درهم، 1,875,000 درهم. هذا هو لو كابيتال ليبيري اللي تليبيرا. دونك عطاونا ديزانفورماسيون اخرين هاهما. السؤال الاول، دونك اكزرسيس ا بارتي ا، نبداو السؤال الاول. كالكيلي لاكتيف نيت كونطابل دو دو مانيير. المهم بالنسبه لاكتيف نيت كونطابل، actif net comptable عنده جوج ديال الطرق باش كيتحسب. دونك لاكتيف نيت كونطابل عنده دو ميثود، كاينه اللي هو لاكتيف ريال، لاكتيف ريال ناقص لي ديت، هذه الطريقه الاولى. وطريقه اخرى هي لي كابيتو بروبر اي اسيميلي، بيان سور capitaux propres et assimilés moins l'actif fictif. L'actif fictif ou les immobilisations en non-valeur, les frais préliminaires. Donc on حسبوا جوج ديال لي ميثود. نبداو بالميثود الاولى، هذه ميثود 1 ميثود 2. نبداو ميثود 1. دونك actif net comptable. دونك قلنا اكتيف ريال. شنو هو لاكتيف ريال بعدا؟ اكتيف ريال هو توتال ديال لاكتيف موا لي فري بريليمينير، راه هما لاكتيف فيكتيف. اكتيف فيكتيف. دونك يعني لاكتيف ريال راه هو هذا 4 المليون ناقص لاكتيف فيكتيف 35,500 ديال لي فري بريليمينير، يعني لاكتيف فيكتيف. كنقصو منو لي ديت، ها هما لي ديت، هاد جوج لي ديت، هادو هما لي ديت، سوا ديت دو لون تيرم ولا ديت دو كور تيرم. يعني 620,000 زائد 514,000، ونحسبو شحال يعطينا لاكتيف نيت كونطابل. دوك عطاتينا 2,830,500. شوفوا لا ميثود الثانيه، لاكتيف نيت كونطابل هو اش؟ هو الكابيتو بروبر. راه ملي كنقول كابيتو بروبر
راه كابيتال بروبر اي اسيميلي، يعني هادشي كلشي كيمثل كابيتال بروبر، هادو كلهم كابيتال بروبر، يعني خاصني نجمعهم، غير نرد البال هادو اللي فيهم ناقص، هادو اللي فيهم ناقص راه خاصهم يتنقصوا، داكوغ، يعني نشد 2,500,000 ناقص 625,000 زائد 235,000 زائد 428,700 ناقص 55,760 زائد 383,060. دونك نحسب هادشي كله، دونك إلا حسبناهم هنا 2,000,000 كابيتال بروبر اسيميلي 2,866,000 هاكا بلا 500 2,666,000 ناقص لاكتيف فيكتيف، لاكتيف فيكتيف هو اللي في خير بريمير 35,500 ونحسبها تخرج لي نفس النتيجة، نفس النتيجة خرجت، حيت كاين دو ميثود، هو 2,038,500. داكوغ، شوفوا السؤال الثاني. Calculer l'actif net comptable corrigé en supposant que le fonds commercial est estimé à 850 000 dirhams au lieu de 880 000 dirhams et que les stocks sont évalués à 640 000 dirhams. Donc, l'actif net comptable corrigé. Actif net comptable corrigé. شنو كيساوي؟ هو لاكتيف نت كونطابل اللي حسبنا في الاول، كنزيدو ليه لي بلي فالي وكنقصو منه لي موان فالي، لي بلي فالي موان فالي ديال لاكتيف، ديال لي زينيمون لاكتيف. دونك غنحسب واش كاين شي بلي فالي موان فالي. شوف شنو قالوا لي ايسي، قالوا لي ان الفون كوميرسيال اي استيمي لا فالور اكطويال، حيت البلي فالي هي لا فالور ريال ناقص لا فالور اكطويال، هذا هو البلي فالي. Donc, estimé à 850 000 dirhams au lieu de 880 000 dirhams. شنو كتلاحظوا؟ هاي لا فالور ديالو الاولى ناقص لا فالور اكتيال، يعني ان الفون كوميرسيال عنده واحد الموان فالي كيساوي 30,000 درهم، هو الفرق، ها هو نقص. كاين 880,000 درهم ولا 850,000 درهم، يعني نقص. باغ كونتر بوغ لي ستوك قال لك لي ستوك سون ايفاليي à 680 à 640 000 dirhams. شوفوا لي ستوك شحال كانوا في الاول، كانوا 620,500 ولاو 640,000، يعني كاين واحد البلي فالي، ستوك عندهم بلي فالي. البلي فالي توجور هو هذا ناقص هذا، 640,000 ناقص 620,500 غتخرج ليا 19,500. دونك ها هو الموان فالي بلي فالي. دونك لاكتيف نيت كونطابل، اكتيف نيت كونطابل كوريجي هو اكتيف نيت كونطابل اللي حسبنا 2,830,500 بليس البلي فالي، كاين واحد البلي فالي ديال 30,000 درهم موا لو موان فالي، موان فالي ديال عفوا قلبتهم، البلي فالي راه ديال 19,500 ديال ستوك، 19,500 هو البلي فالي ناقص الموان فالي ديال 30,000 درهم. دونك حسبوا لاكتيف نيت كونطابل كوريجي. لو تعطينا 2,820,000 درهم. احنا دابا جاوبنا على ليكزيرسيس رقم 1. نمشيو دابا ليكزيرسيس رقم 2. Exercice رقم 2 B. La répartition des bénéfices est fixée par les statistiques. رانا نفس شوفوا راه نفس ليكزيرسيس، يعني نفس هاد لو بيلون، هاد لي زانفورماسيون ديال البيلون نخدموا بها. B. La répartition des bénéfices est fixée par les statistiques comme suit. عندنا dotation à la réserve légale, intérêt statutaire au taux de 5%. L'Assemblée générale peut prélever sur le solde un fonds pour doter les réserves facultatives. Le reste sera réparti entre les actionnaires à titre de superdividende. L'Assemblée générale qui s'y tenue le 21/5/N+1 a décidé de doter la réserve facultative de 10 000 dirhams, d'affecter la somme de 15 dirhams par action à titre de superdividende, يعني superdividende unitaire هو 15 درهم. Le solde événementiel sera reporté en vient داكشي اللي بقى كيمشي. دونك هنايا ici
كاين واحد يقول لي شنو هي الريزلطانيت؟ الريزلطانيت هي هذه، هي الريزلطانيت 383 ألف درهم. ها هو غوبور نوفو سول ديبيتور كاين، ها هو لو كيميل ديال الريزيرف ليغال اللي نستعملو، ها هو الكابيتال ليبيغي باش نحسبو لي زانتيغي ستاتوتير. داكوغ. المهم نشوفو لا بارتي بي، غنخدم هنا. دونك لا بارتي بي قال لك السؤال الاول établir le tableau d'affectation du résultat. دونك السؤال الاول tableau d'affectation de résultat. المهم غنخدم بالترتيب على حساب داكشي اللي طلب الاستاذ ولا الاستاذه في هاد سميتو. دونك عندنا هنا ici élément مون. دونك اول حاجه عندنا résultat net de l'exercice، عطينا في البيلون اللي هي 383,060. هنا عندنا واحد الغوبور انوفو سول ديبيتور ها موا خاصو يتنقص من الريزلطانيت 555,000 ها هو. دونك الريزلطانيت موا الغوبور انوفو يعطينا لي بينيفيس ا ريبارتير. المهم بالنسبه لهاد الطابلو راه كل واحد كيفاش كيدير الترتيب، ولكن راه هما الريزلطا كيكون بحال بينيفيس ا ريبارتير. لو بينيفيس ا ريبارتير هو ناخد هذا 330,000. دونك عندنا 383,060 ناقص 55,760 عطاتينا 327,300. دونك غنقصو منها الريزيرف ليغال، ولكن الريزيرف ليغال ردوا البال حيت عاطينا واحد الكيميل ديال الريزيرف ليغال ديال لي زاني بريسيدونت ها 235,000. ضروري خصني ندير واحد لا كومباريزون حيت الريزيرف ليغال خصو ما يديباساش 10% ديال الكابيتال سوسيال. دونك غنحسبوا الريزيرف ليغال عادي 327,300 غنضربوها في 5%. 5% شحال عطاتينا؟ عطاتينا 16,365 16,365. داكور. دونك هاد المونطون ديال الريزيرف ليغال واش غناخدو ولا ما غناخدوش؟ مازال ما عرفتش شنو كندير. غناخد هاد 16,365 نزيد ليها لو كيميل اللي عندي هنا ها هو 235,000. شحال عطاتيني؟ عطاتيني 251,000 50,365. غنقارنها مع 10% ديال الكابيتال. 10% ديال الكابيتال سوسيال. 10% ديال الكابيتال غنشد 10% ديال الكابيتال شنو كتساوي؟ هادي غنضربها في 10% تعطينا 250,000. ها نقارنها مع 250,000 10% ديال الكابيتال 250,000 كتمثل 10% كابيتال. شنو كنلاحظوا بان هاد لو كيميل كبر، يعني تجاوزنا لو بلافون. دونك اون ا ديباسي لو بلافون. دونك لو ريزيرف ليغال شنو غيساوي؟ حيت ميمكنش ندخل هاد الريزيرف ليغال هذا، حيت الا دخلتو غنديباسي 10% ديال الكابيتال. شنو غنديرو؟ ايسي الريزيرف ليغال هو 10% ديال الكابيتال 250,000 درهم ناقص لو كيميل اللي ديجا عندي في البيلون اللي هو 235,000 درهم. دونك عطاتني 15,000 درهم ديال الريزيرف ليغال هي غندخلو. المهم رجعوا للكور راه داكشي ديجا كتب. دونك الريزيرف ليغال غندخلو هو 15,000 درهم اللي غيتنقص. المهم شوفوا الترتيب اللي طلب الاستاذ، تتبعوا دابا حنا الترتيب فهميتو. قال لك اول حاجه ريزيرف ليغال، من بعد كنقصوا لي زانتيغي ستاتوتير. غنقصوا انتيغي ستاتوتير ناقص انتيغي ستاتوتير. بالنسبه لي زانتيغي ستاتوتير راه كيتحسبوا على الكابيتال ليبيغي، هو الكابيتال سوسيال 2,500,000 درهم. لا بارتي نون ليبيغي ديالو 625,000 درهم. باش نعرف لا كابيتال ليبيغي غنشد هذا ناقص هذا يعطيني 1,875,000. حسبتها لكم. دونك غناخدو 1,875,000
غنضربها في لوطو اللي عطاونا اللي هو 5%. لوطو ديال سميتو 5%. دوك غتعطينا، دوك غناخدو 1,875,000 درهم نضربوها 5%، غتعطينا 93,750. دونك قالك لو سولد، يعني داك لو سولد غنحسبو واحد السولد هو بينيفيس ا ديستريبيي يتسمى، ولا يسموه نتوما لو سولد بحال اللي بغيتو. حيت دابا داكشي اللي كتب لي الاستاذ، شوف شنو كاتب، قالك اجي بو بريليفي سيغ لو سولد، يعني داك البينيفيس ا ريبارتير نقصو منو ريزيرف ليغال، نقصو منو اسيغي، يعطينا واحد لو سولد. داك لو سولد كنحيدو منو الريزيرف ليغال، ها هو الريزيرف ليغال معطيك 10,000 درهم. دونك ريزيرف عفوا ريزيرف فاكولتاتيف ماشي ليغال، ناقص ريزيرف فاكولتاتيف اللي هو المهم هاد السولد بعد نحسبو هو الاول، نسيت محسبتوش. دونك عندنا 327,500 ناقص 15,000 درهم ديال الريزيرف ليغال ناقص 93,750 درهم عيطيني 218,750. الريزيرف ليغال 10,000 درهم. من بعد كنقصو سوبر ديفيدوند. بالنسبه للسوبر ديفيدوند ما كاين حتى مشكل، السوبر ديفيدوند هو النومبر دي زاكسيون، النومبر دي زاكسيون راه حنا في نفس التمرين، ها هو النومبر دي زاكسيون هو 12,500. سوبر ديفيدوند انيتي 15 درهم، يعني 12,500 15 درهم. دونك 12,500 في 15 درهم. مية وسبعة وثمانين ألف وخمسمية ديال لي سوبر ديفيدوند. دونك داكشي اللي بقى غيمشي للغوبور انوفو. دونك غناخدو السولد 218,750 ناقص 10,000 درهم ديال الريزيرف ليغال ناقص 187,500 ديال سوبر ديفيدوند، غتبقى ليا 21,250 ديال الغوبور انوفو. هذا راه سولد كريديتو خرج ليا موجب. دونك هنا غادي نخدمو دونك passer les écritures au journal et les dividendes net ont été versés. المهم قبل ما نسميتو غنكملو الطابلو. المهم غنحسب الديفيدوند جلوبال. دونك ديفيدوند جلوبال هو لي زانتيغي ستاتوتير زائد سوبر ديفيدوند، يعني 93,750 زائد 187,500 غتعطينا الديفيدوند جلوبال 281,250. هذا ديفيدوند جلوبال. ديفيدوند نت هو ديفيدوند جلوبال يعني 281,250 كنضربو في 100 ناقص طو ديال التي بي. دونك 100% بطبيعة الحال 100% ناقص لو طو ديال التي بي هو 15%. داكشي علاش انا كندير 85% ديريكتومون، يعني 85%، يعني بعبارة أخرى راه هي أنا كندير 85%، يعني 281,250 نضربها في 85%، عطاتنا الديفيدوند نت 239,062.5. تي بي ولا غوتوني على السورس بحال غوتوني على السورس، حيت كيسميها الأستاذ غوتوني على السورس. غنشدو ديفيدوند جلوبال اللي هو 281,250 نضرب في لوطو ديال التي بي هو 15%، عطاتينا 42,187.5. دابا راه سالينا حسبنا لي كالكول. دابا نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني اللي فيه comptabiliser, passer les écritures d'affectation au journal de la société, sachant que les dividendes nets ont été versés. يعني مهم les écritures ديال la répartition à comptabiliser في ال 21.5 n plus 1. نبداو بعدا بها الاولى 21.5 n plus 1. اول حاجه عندنا résultat net de l'exercice.
كنكتبو المونطون ديالها اللي هي 383,060. داكوغ. دونك روبور ان نوفو سولد كريديتور ديال العام فايت ما عنديش، يعني ما غاديش نديرو. ابخي كنبداو هادوك. اول حاجه عندنا لي ريزيرف. المهم الكونت ديال الريزلتا اللي هو 1161، حيت هي كريديتور 1161. ريزيرف ليغال، كونت ديال الريزيرف ليغال اللي هو لو 1140. ريزيرف ليغال لقينا فيها 15000 درهم. ابخي عندنا ريزيرف فاكولتاتيف. لي ريزيرف فاكولتاتيف تقدروا ديروا اوترو ريزيرف. ريزيرف فاكولتاتيف اللي هو 10000. دونك لو 1152. عندنا روبور ان نوفو اللي خرج ليا في الاخير. لو روبور ان نوفو اللي خرج ليا في الاخير. روبور ان نوفو سولد كريديتور. روبور ان نوفو سولد كريديتور. لو 11 هذا 22. لو 11 61. لو 11 61. فوا لو ريزلتا نيت راه لو 11 ريزلتا نيت راه لو 11 91 91. غلطنا في لو 11 91. لو 11 91. دونك الروبور ان نوفو شحال خرج لنا فيه؟ 21250. نكتبو. من بعد ديفيدوند نيت كيتضرب الكونت ديال اسوسيي. اسوسيي ديفيدوند ابي. دونك المونطون ديالو نكتبو المونطون ديالو اللي خرج لينا اللي هو هو 239,062.5. نكتبو المونطون ديالو. دونك 239,062.5. دونك الكود ديالو 4465. من بعد الكونت ديال روتوني على سورس. روتوني على سورس هنا راه هذا هو الكونت ديال ايتا امبو اي تاكس ابي، ولا بحال ايتا امبو اي تاكس ابي اللي هو 4457. 4457. هذا ديفيدون، هذا تي بي غوتوني على السورس اللي خرجت لينا فيها 42,187.5. دونك هادشي اللي عندنا في لي زيكريتير كونطابل. ابخي خاصنا نديرو ديال لو بايمون ديال لي ديفيدون نيت اي الغوتوني على السورس. لي غوتوني على السورس هما دونك قال لك le 28/5 plus 1. Les dividendes nets ont été versés par banque. Donc la date soit le 28/5. Le 1/6 ديال TP règlement par chèque. Le 28 ou le 1/6. Donc on dirait le 28/5 n plus 1. Paiement ديال les dividendes. Donc on dirait هذا الكونت ديال associé dividende à payer في الديبي وفي الكريدي غنديرو لا بنك حيت فيرسومون. نديرو المونطون ديالو اللي هو 239,062.5. 239,062.5. هنا ديال الغوتوني على السورس يعني ديال تي بي لو 1 نديرو الكونت ديال راه تقدروا ديروا غوتوني على السورس وديروا هنايا واحد 44,571. داكوغ راه تقدروا ديروها تكتبوا غوتوني على السورس. انا كنستعمل هذا الكونت ديال ايتا امبو اي تاكس حيت هو اللي كاين في بلوك كونطابل. امبو اي تاكس ابي ونديرو لا بنك حيت باغ شيك. ونديرو المونطون ديال التي بي 42,187.5. هذا
42,187.5. دونك هذا بور كيسيون رقم جوج. شوفوا كيسيون رقم 3. Présenter l'extrait des capitaux propres après l'affectation. يعني هاد الكابيتال بروبر غادي يتبدل. الاكستري قال لك غير الاكستري ديال كابيتال بروبر. دونك انا باش ما نضيعش الوقت عن كوبي هذا بحال هكذا غير ديال لي كابيتال بروبر. سؤال 3 l'extrait des capitaux عندي الموديفي. دونك سؤال 3 extrait des capitaux propres après affectation. دونك نمسح هادو. هما الكابيتال سوسيال راه ما كيتبدلش. دونك كاين دي كونت اللي كيتبدلو. هاد الغوبور انوفو غادي يولي صود كريديتور. الريزلتا نيت المهم هذا حنا بغينا غير لي كابيتال يعني لي ديت ماديش يدخلو. الريزلتا نيت راه مشات صافي تفرقات بقات كاينه. بقات شي حاجه سميتها ريزلتا نيت حتى هذا مبقاش. اوترو ريزيرف غيتبدل حتى الريزيرف ليغال غيتبدلو كلشي غيتبدل لي مونطون ديالهم. دونك غيولي عندنا غوبور ان نوفو سولد كريديتور. شحال خرجنا فيه؟ خرجنا فيه 21,250. نكتبها هنا ها هو 21,250. الريزيرف ليغال هو داك الريزيرف ليغال القديم زائد هذاك اللي دخل 15,000 يعني غتولي 250,000. راه صافي وصل البلافون ديالو. ريزيرف ليغال 250,000. بالنسبه للاوترو ريزيرف غنزيد ليهم داك الريزيرف فاكولتاتيف ديال 10,000 درهم. دونك اوتو ريزيرف شحال كان في الاول؟ كان 428,700. نزيدو ل 10,000 ديال الاوتو ريزيرف غيولي 538,700. دونك 538,000 دونك يولي 438,700. حيت شحال كان في الاول؟ حيت كان في الاول 428,700 ديال 10,000 درهم يولي 438,700. دونك ها هو حنا جاوبنا عليه. داكوغ. نمشيو دابا لا بارتي سي. هادي لا بارتي سي قال لك le 5 de N plus 2 le conseil d'administration de la société TGR appelle le reste du capital social. شحال قلنا حيت داك لو كونت اللي بقى لو 11 كيساوي 625,000. هاد 625,000 شحال كتمثل؟ راه كتمثل 1/4 من الكابيتال سوسيال. كتمثل الربع ديال الكابيتال سوسيال. حيت الا شديت هذا قسمته على 4 يعني الربع هو اللي بقى مازال ما تليبيراش. دونك داروا لابيل ديال لو ريست دو كابيتال libéré. À cette date, tous les actionnaires ont répondu à l'appel, à l'exception d'un actionnaire souscripteur de 500 actions a pris mise en demeure, resté sans effet. Frais 320 dirhams réglés en espèces. Ces actions sont vendues le 20 mars N plus 2 comme intégralement libérées pour un prêt de 97 500 le 25 mars N2. La société rembourse l'actionnaire défaillant par chèque bancaire sur exécution des intérêts décomptés au taux de 8%. المهم هنايا غنديرو داكشي ديال لا كونستيتيسيون. دونك السؤال رقم 6 comptabiliser l'appel et la libération de reliquats du capital social. Analyser la situation de l'actionnaire défaillant. Donc غنخدمو دونك هنا السؤال 6 نبداو بلونغيسترومون كونطابل ديال لي زوبيراسيون. اول حاجه عندنا في لادات ديال لابيل اللي هي 5 في شهر 2 ان بلس 2. دونك غنديرو لو كون ديال اكسيونير كابيتال
actionnaire capital souscrit appelé non versé. الكونت ديال 34 62. وفي الكريدي غنديرو الكونت ديال actionnaire capital souscrit non appelé. الكونت ديالو 11 19. هنا لاباغ اللي دارو لي لابيل اللي بقى هو 625,000 درهم. اللي قلنا هو داك اللي بقى هو. دونك هادي لابيل ديال لو غيست لو كابيتال. من بعد امتى كانت لا دات ليميت؟ لا دات ليميت كانت لو 20 2 n plus 2. دونك لو 20 2 n plus 2. دونك هنايا ماشي كلشي خلص، كاين واحد السيد ما خلصش. دونك يعني عندي بيتي الكونت ديال لا بنك، وعندي بيتي معاه لو كونت هنا على حساب بغاش بغينا، حيت كاين شحال من ميثود. كاين واحد الميثود هو انني كنكونستاتي لا ديفايونس مباشره هنا. كاين واحد لا ميثود حتى من بعد عاد نكونستاتيه بحدو. وكاين واحد لا ميثود هو ان ما كنديروش. المهم انا كنخدم بهاد الطريقه. المهم نتوما خدموا بالطريقه كلشي بحال بحال. يعني غديروا الكونت ديال اكسيونير ديفايون. اكسيونير ديفايون. وهنا كتكتبوا الكونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دونك هنا الكونت ديال 51 41. الكونت ديال تقدوا هذا حطوا ديروه في كريتير بحدا. ممكن انكم ديروه في كريتير بحدا تفرقوهم. داكوغ ممكن انكم تجمعوهم بحال بحال. المهم اكسيونير ديفايون 44 68 واحد. هنايا 34 62. هنا كنديروا لابار اللي درنا ليه لابيل كلشي 625,000 درهم. دونك كيفاش كنعرف لا ديفايونس؟ لا ديفايونس كيفاش كتحسب؟ لا ديفايونس الديفايونس المونطون ديال الديفايون كنشدو هذاك لي زاكسيون ديالو هو عنده 500 غنضربوها في الفالور نورمال 200 ونقسم على 4 حيت نقسمو على 4 حيت حنا الربع اللي بغينا دابا. دونك 500 مضروبه في 200 نقسم على 4 غنلقاو الديفايونس المونطون ديال الديفايونس هو 25,000 درهم. ها هو غنكتبها هنا 25,000 درهم. دونك شحال المونطون اللي تفيرسات لا بنك؟ هذا ناقص هذا، هذا ناقص هذا، يعني 600,000 درهم هي اللي تفيرسات سولمون. من بعد لوبيراسيون سويفونت قالك ابخي لا ميز اون دومور، يعني في نفس لا دات لونتربريز خلصات لي فري. هاد لي فري راه ديال لا ميز اون دومور. دونك الكونت اللي كنستعملوه في لي فري ديال لا ميز اون دومور كاين واحد الكونت سميتو فري داكت اي دي دو كونتينتو. فري داكت اي دو كونتونتيو اللي ديال النزاعات. كاين واحد الكونت هذا ديال لي فري دو ميز اون دومور، يعني راه في لاناليز تخلصت. دونك غنكتبوا واحد الكونت سميتو فري داكت، راه ماشي لي فري دو فونت هادو، لي فري ديال لي ميز اون دومور اي دو كونتونتيو نزاعات باش تخلصات اون اسبيس. دونك لاكيس. دونك هاد الكود ديالو هو 61 367 ولاكيس 51 61. دونك خلصوا باغ اون اسبيس. المونطون ديالهم هو 320 درهم نعطيها. من بعد قالك لا سوسيتي في لو 20 مارس باعوا ليه انتغرالمون ليبري، باعوا ليه جميع لي زاكسيون ديالو كلشي تباع. عطيكم المونطون 97,050. هنا ما كاينش لا فري دو سيسيون ولا حتى شي حاجه، راهو ديريكتومون لا بنك اكسيونير ديفايون. دونك 20 شهر 3 ان بلس 1. دونك ديريكتومون غنديرو لا بنك، ما كاينش سيرفيس بنك ولا حتى شي حاجه، اكسيونير في الكريدي اكسيونير ديفايون حيت الفلوس غيمشيو للكونت ديالو ديفايون. دونك هو عطينا المونطون باش تباعو هو 97,500. دونك لا سوسيتي شنو غدير من بعد؟ لا سوسيتي عاد ريكيبيري اول حاجه هاد لي فري ديال لا ميز اون دومور و لي زانتيري دو روتار. ها هو لي زانتيري دو روتار 8%. قال لك لو 25 مارس la société rembourse l'actionnaire défaillant par chèque bancaire
Ceux de déduction des intérêts décomptés au taux de 8%. وغينقصوا لي حتى 320 درهم، راه ماشي نساوها ديال سميتو، راه كلشي كيتحسب، حتى هادي غير هو نسى ما دارهاش. دونك في لو 25 مارس، دونك لو 25 مارس اي بلس 1، يعني غتحسبوا على لاكسيونير ديفايون. دونك كنديبيتي لو كونت ديال اكسيونير ديفايون. دونك ندير الكونت ديال هذا غيتحسبوا عليه، الكونت ديال فري d'acte et de contentieux au intérêt et produits assimilés ديال الروطة. غنحسبوها دابا et produits assimilés، l'intérêt produit assimilé ديال الغوطة. دونك كيفاش غنحسبوهم؟ غنشدو المونطون ديال الديفايون ديالو هو 25,000 درهم، غنضربوها في لوطو ديال الغوطاغ اللي هو 8%، يعني 8. وهنا نشوفو المدة مناش من آخر أجل هو لو 22 حتى لو 20 مارس، يعني شهر واحد، يعني شهر، يعني غنضرب في واحد، نضربو في واحد شهر ونقسم على 1200 هي الشهر اللي عندنا، غتخرج لينا 166.67. دونك ها هو 166.67 وهذا راه 320 درهم. غنحسبوها لي زانتيري هو 486.67. ابخي في لا ميم دات انفيرسيو ليه السولد. دونك هنا 44 6 1 6 1 3 6 7 73 81، يعني انفيرسيو ليه السولد. عندي ديبيتي الكون ديال اكسيونير ديفايون وعن كريديتي الكونت ديال لا بنك حيت فيرساو لي باغ شيك بنكار. هنايا كيفاش نحسبو السولد؟ تنتبعو الكونت ديال اكسيونير ديفايون، الكونت ديال 44 واحد ديبي كريدي. في الاول كنتبعوه، في الاول ديبيتينا ب 25,000 درهم، من بعد كريديتيناه ب 97,500، من بعد ديبيتيناه ب 486.67، 486.67. داك السولد اللي بقى، السولد واحد السولد غيبقى، السولد شحال كيساوي؟ هو 72,031.33. هذا هو السولد اللي غيتفيرسا ليه، ها هو السولد غيتفيرسا ليه. نمشيو دابا الكيستيون الثاني، اناليزي لا سيتياسيون دو لاكسيونير ديفايون. ناناليزيو لا سيتياسيون ديالو. داكوغ. السؤال الثاني اناليزي، كنحسبوا الريزلطا دو ديفايون. كيفاش كتحسب الريزلطا دو ديفايون؟ كنشدو السولد اللي بقى عليه، السولد ناقص لي بار ديجا فيرسي، لي بار اللي ديجا فيرسا هو. دونك السولد هو 72,031.33 ناقص لي بار اللي ديجا فيرسي، هو فيرسا على 3/4 من داكشي اللي عنده من قبل، 3/4 حيت ديجا حنا درنا 3/4 كار، هذا اخر ربع. هو عنده 500 اكسيون، غنضربوها في 200 ونضربوها في 3/4 ونحسبو شحال. دونك 72,031.33 ناقص، هنا غتخرج لينا اللي ديجا فيرسا 75,000، يعني غتخرج لينا ناقص 75,031، تخرج لينا ناقص 2,968.67. دونك عنده بيرت، هاد لاكسيونير ديفايو عنده بيرت نيت، بيرت نيت. دونك سالين دابا هاد ليكزارسيس، نمشيو ليكزارسيس الاخر، هذا اكزارسيس الثاني. دونك اكزارسيس 2 خدمو اكزارسيس 2 ها هو كتبت لكم هنا. دونك ليكستري دو باسيف ها هو واحد لا سوسيتي اخرى، ها هو الكابيتال سوسيال، ريزيرف ليغال، اوتر ريزيرف، اوبار نوفو سولد كريديتور، اوتر ديت دو فينانسمون، ديت فورنيسور. هنا قال لك لا جي او لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير اللي كتخصص في لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ كونفيرسيون دي ديت دوتر فينانسمون، يعني اوغمونتيو بهذا.
Donc السؤال الأول calculer la valeur mathématique comptable sachant qu'il n'y a pas de actif fictif. تعرفوا أن la valeur mathématique comptable هو l'actif net comptable هي l'actif net comptable اللي ديجا خدمنا في الإكزاز الأول. actif net comptable مقسومة على nombre d'action. actif net comptable هو في هذه الحالة هو الكابيتال بروبر ياسيميلي ناقص لاكتيف فيكتيف. هو قال لك اكتيف فيكتيف ما كاينش يعني ديريكتومون هو الكابيتال بروبر. هذا هو كابيتال بروبر راه هو كابيتال بروبر على نومبر اكسيون. كابيتال بروبر غنجمعو هادو دونك غنجمعو 2 المليون زائد هنا غيخرج لنا 2 المليون زائد 200,000 زائد 625,340 زائد 674,660 غتخرج لنا 3 المليون و500,000. غنقسمو على النومبر داكسيون اللي هو 10,000 دونك غتخرج لنا لا فالور ماتيماتيك كونطابل 350 درهم باغ اكسيون. السؤال الثاني قال لك en retournant la valeur mathématique comptable comme valeur réelle de l'action. Déterminer le nombre d'actions à y mettre en contrepartie dans la conversion des dettes. On déduire la valeur à la prime d'émission. Donc, la société قررت أنها augmenter le capital par conversion des dettes ولكن autre dette de financement. Donc, باش نعرف nombre actions émis اللي غيتزادو شنو كناخدو؟ كنشدو المونطون ديال الديت اللي هو 1,750,000 درهم كنقسمو على لا فالور ماتيماتيك كونطابل حيت قال لك كنعتبروا لا فالور ماتيماتيك كونطابل كون فالور ريال كنقسمو على 350 داكوغ. يعني هذه هي البري ديميسيون ديال لي زاكسيون غيخرج لينا 5000 اكسيون يعني لو كابيتال اي اوغمونتي بار 5000 اكسيون. ولكن هاد المونطون ديال 1700 175,000 درهم راه فيها واحد البريم ديميسيون يعني راه دونك اوغمونتي لو كابيتال. بشحال اوغمونطا لو كابيتال؟ لو كابيتال اوغمونطا ب 5000 في الفالور نومينال اللي هي 200 راه لو كابيتال اوغمونطا غير بمليون ديال الدرهم. اما داكشي اللي بقى راه كيتسمى بريم ديميسيون. ها هو البريم ديميسيون. البريم ديميسيون كيفاش كنشدو؟ اما كنشدو الفالور ديال لوغمونطاسيون ناقص لا فالور اوغمونتي لو كابيتال ولا ناخدو نومبر دي زاكسيون 5000 ايمي جداد كنضربوها في الفالور ماتيماتيك كونطابل الفالور ريال ديال ليميسيون 350 ناقص 200 غتعطينا 750,000 درهم. يعني راه الكابيتال غاتوغمونطا غير بمليون ديال الدرهم داكوغ حيت هو باش يتوغمونطا راه كيتوغمونطا غير بلا فالور نومينال. دونك باش نعرف الطريقه شنو كندير كنحسب النومبر داكسيون ايمي يعني كنشدو المونطون باش توغمونطا الكابيتال توغمونطا باغ كونفيرسيون دي ديت اللي هو 1,750,000 درهم كنقسمهم على لا فالور ماتيماتيك كونطابل حيت قال لك هي تعتبر كون فالور ريال دو لاكسيون تخرج لنا 5000 اكسيون يعني راه زدنا الكابيتال ب 5000 اكسيون. بشحال اوغمونطا لو كابيتال 5000 اكسيون كنضربو في لا فالور نومينال تعطيني مليون يعني داكشي اللي بقى 7500 راه بريم ديميسيون داكوغ. السؤال رقم 3 comptabiliser les opérations d'augmentation au journal de la société, sachant que les frais d'augmentation de capital, c'est à la forme dirham, ont été réglés par chèque bancaire. Donc, les écritures comptables de l'augmentation. La date de l'augmentation, elle est le 39 N. Donc, qui va s'en être? Donc, on dirait le compte d'IL. Autre dette de financement, autre dette de financement, autre dette de financement, autre dette de financement, offre le crédit, on dit le compte associé, versement, reçu sur augmentation de capital. Donc, autre dette de financement, le code ديالها هو 148 1 480 واسوسي 44 62.
شحال تزاد 1,750,000 درهم مونطون توتال. من بعد لا ميم دات غنديرو ليبيراسيون داكوغ غنديرو لو كون ديال انديبيتي لو كون ديال اسوسي versement reçu sur augmentation de capital كيدخل بنفس المونطون ديالو 1,750,000 درهم. في الكريدي كنديرو كابيتال سوسيال وكنديرو معاه لي بريم ديميسيون بريم ديميسيون donc le 11 et le 11 21 prime d'émission الكون ديال 11 21 دونك كابيتال سوسيال كيدخل بالمونطون ديال اوغمونطا الكابيتال اللي هو مليون اللي حسبنا هنا بريم ديميسيون 750,000 درهم. ابري لا ميم دات le paiement ديال لي فري دونك فري augmentation de capital donc un débité فري d'augmentation du capital وفي الكريدي باش تخلصت باغ شيك بنك لا بنك دونك لي فري d'augmentation de capital 2 1 3 لا بنك 51 41 شحال المونطون هو 6500. آخر سؤال calculer la valeur mathématique comptable après augmentation commentée. Donc سؤال رقم 4 donc valeur mathématique comptable ولكن après augmentation شنو كتساوي؟ هو الكابيتال بروبر ولكن اكتيف نيت كونطابل ولكن après l'augmentation يعني هو كان في الاول 3500 درهم عفوا 3,500,000 درهم كابيتال. شنو زدنا ليه؟ زدنا ليه 1,750,000 درهم ديال باش تاوغمونطا الكابيتال. الا كنشدو الكابيتال بروبر افون لوغمونطاسيون زائد بشحال تزاد اوغمونطا الكابيتال المونطون توتال اللي داخل فيه الاوغمونطاسيون البريم ديميسيون. اصلا البريم ديميسيون راه كتدخل تما مقسوم على اش؟ اكسيون اونسيان اللي 10,000 زائد اكسيون نوفيل اللي هما 5,000 خرجنا 350 درهم باغ اكسيون. شنو كنلاحظوا بان دونك اون كونستات كو malgré l'augmentation du capital la valeur mathématique reste la même. بقات هي la même. donc علاش reste la même حيت اصلا la valeur d'émission ولا البري d'émission la valeur réelle هي نفسها la valeur mathématique comptable ما تغير حتى شي حاجه. donc j'espère انكم استفدتوا من هذه الكوريكسيون. au revoir حتى الكوريكسيون اخر ان شاء الله. بسلام عليكم.